أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كبيرة عليكم وفضل كبير على الجماعة الأحمدية وعلى الذين وصلوا إلى هذا البلد بأنه عز وجل وفقكم للمجيء إلى هذا البلد المتطور، وخاصة أولئك الذين جاءوا إلى هنا خلال السنوات القليلة الماضية من باكستان وما زالوا يأتون، فإنهم هاجروا من باكستان لأن ظروف الأحمديين هناك تزداد صعوبة وشدة، وبالتالي أصبح من الصعب العيش هناك. ومن هذا المنطلق ينبغي على الأحمديين أن يكونوا شاكرين لهذه الحكومات التي أعطت للأحمديين المظلومين مكانا للعيش هنا. ولكن أعظم منة من الله تعالى علينا نحن الأحمديين هي أنه وفقنا للإيمان بإمام الزمان وبالمحب الصادق للنبي صلى الله عليه وسلم، فمهما شكرنا الله تعالى على هذه المنة لا نستطيع أداء حق شكره. أما الشكر لله تعالى فهو أن نعمل وفق أوامر الله تعالى ونؤدي حق عبادته وحق مخلوقه أيضا، ولن يتأتى ذلك إلا إذا أدينا حق بيعتنا للمسيح الموعود عليه السلام، لأنه هو الإمام الذي سيرنا في هذا العصر على تعاليم الإسلام الحقيقية وفق نبوءة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. فينبغي لكل أحمدي أن يضع هذا الأمر نصب عينيه، أننا لا نستطيع أن نتلقى تعاليم الإسلام الحقيقي إلا عن طريق المسيح الموعود عليه السلام، لأنه عليه السلام ذلك الشخص الذي أعطى الله تعالى في هذا العصر علوم القرآن الكريم ومعارفه، وهبه العلم الحقيقي للإسلام، فإنه عليه السلام ذلك الشخص الذي هو المحب الصادق للنبي صلى الله عليه وسلم، ويريد أن يربينا وفق تعاليم النبي صلى الله عليه وسلم وسنته.
ولا بد لنا أن نتطلع إلى المسيح الموعود عليه السلام من أجل أن نكون مسلمين حقيقيين ونجعل حياتنا وفق الطرق التي علمنا إياها، ونقوي إيماننا ونكمل إيماننا ويقيننا ببعثة حضرته عليه السلام واعتباره حكما عدلا. ولا بد لنا أن نكون على يقين تام بأنه لا يسع المرء العمل بتعليم الإسلام الحقيقي إلا من خلال اتباع الطريق الذي علمه حضرته عليه السلام. يقول حضرة المسيح الموعود عليه السلام وهو ينصح الذين بايعوه بالتحلي باليقين الكامل والإيمان الخالص: الذي يؤمن ينبغي أن يتقدم من الإيمان إلى اليقين والعرفان، أي لا يكفي الإيمان بل ينبغي أن يتولد لديه يقين ومعرفة أيضا ليعرف لماذا نقوم بالبيعة، بدلا من أن يكون عرضة للظنون بعد ذلك. أي ينبغي أن لا ينشأ في قلبه سوء الظن بعد ذلك، بحيث يتساءل لماذا حدث ذلك ولماذا حدث ذلك. أي يجب أن لا تنشأ لديه أسئلة حول إيمانه. اعلموا أن الظن لا يفيد. يقول الله تعالى: إن الظن لا يغني من الحق شيئا. من شأن اليقين أن يجعل الإنسان ناجحا، ولا يتم شيء بغير اليقين. وإذا أساء الإنسان الظن في كل شيء فلن يقدر على العيش في هذا العالم لحظة واحدة، بل لعله لن يشرب الماء أيضا، إذ قد يخطر بباله أن أحدا يكون قد دس السم فيه، ولن يأكل شيئا من السوق ظنا منه أنه قد يكون مدسوسا فيه شيء قاتل، فكيف سيعيش؟ أي سيصعب عليه العيش. هذا مثل بسيط، ولكن الإنسان يستطيع أن يستفيد منه في الأمور الروحانية. فكروا الآن وقرروا في أنفسكم أنكم بايعتم على يدي وآمنتم بي حكما وعدلا، فحين يتكدر قلبكم أو يضيق صدركم بعد هذا الإيمان بسبب حكم من أحكامي وفعل من أفعالي، فعليكم أن تنتبهوا إلى كيفية إيمانكم. الإيمان الذي تشوبه شوائب الشبهات والأوهام لن يسفر عن نتيجة حسنة، ولكن إذا آمنتم بصدق القلب أن المسيح الموعود حكما فعلا، فعليكم أن تستسلموا أمام حكمه وفعله واحترموا قراراته لتكونوا من الذين يكرمون ويعظمون كلام النبي صلى الله عليه وسلم المقدس. إن في شهادة النبي صلى الله عليه وسلم كفاية، فقد طمأن أن المسيح الموعود سيكون إمامكم منكم ويكون حكما عدلا. وإن لم تطمئنوا بذلك فمتى فكيف تطمئنون؟ هذا الأسلوب ليس محمودا قط، ولن يكون مباركا أن تؤمنوا ثم تكنوا ظنونا سيئة أيضا في زوايا قلوبكم. أي إذا كنتم تظهرون إيمانكم وإلى جانب ذلك تنشأ في داخلكم ظنونا سيئة تجاه بعض الأمور، يقول حضراته: الذين أنكروني والذين يعترضون علي ما عرفوني، والذي آمن به ثم يكن اعتراضا أيضا
فهو أشقى من غيره لأنه عمي بعد البصيرة. فهذا هو مستوى الإيمان المطلوب الذي ينبغي أن نتحلى به جميعا. لقد أخبرنا المسيح الموعود عليه السلام عن بدء الخلافة بعده، وليس هو فحسب، بل إن النبي صلى الله عليه وسلم أيضا قد أنبأ عن استمرار الخلافة إلى يوم القيامة بعد مجيء المسيح والمهدي. وإن الخلافة الأحمدية لهي نظام يمثل استمرارا لطريق المسيح الموعود عليه السلام، وإنه لنظام لاستمرار قرارات ذلك الحكم العدل. كل أحمدي يتعهد بالارتباط بالخلافة وطاعته، بالتالي أصبح من واجب كل أحمدي الارتباط بالخلافة وتحقيق عهد الطاعة معها، وإلا فستبقى بيعته ناقصة. فعلى كل أحمدي أن يسعى دوما لزيادة إيمانه ويقينه من هذا المنطلق أيضا. ثم يقول المسيح الموعود عليه السلام وهو ينصح جماعته للتدبر في القرآن الكريم وفهمه: أؤكد مرارا للذين هم على صلة بي أن الله قد أقام هذه الجماعة لكشف الحقائق، لأنه لا ينشأ نور في الحياة العملية بدونها. وأريد أن يظهر للعالم حسن الإسلام بصدق العمل. وقد أمرني الله تعالى بالقيام بهذه المهمة، لذا فاقرأوا القرآن الكريم بكثرة، ولكن ليس باعتباره مجرد قصص، بل باعتباره فلسفة حقيقية. فعلى الجميع أن يحاسبوا أنفسهم ما إذا كانوا قد انغمسوا في الأشغال الدنيوية وناسوا الهدف من بيعتهم. لقد قال المسيح الموعود عليه السلام بأن الله تعالى بعثني لإفهام علوم القرآن الكريم ومعارفه وأحكامه والعمل بها. فعلى الداخلين في سلسلة بيعتي أن يدركوا أهمية هذا الأمر وليتدبروا علوم القرآن ومعارفه، وليسعوا جاهدين لفهم معانيه وتفسيره. ولن يتحقق ذلك بدون سعينا لمطالعة الخزائن الروحانية وفهم الكتابات التي أعطانا إياها المسيح الموعود عليه السلام. لقد قال حضرته عليه السلام بأن القرآن الكريم ليس قصصا وحكايات، بل هو خطة عمل للحياة، ومن واجب المسلم الأحمدي العمل بها. فإن نسينا هذا الهدف بعد وصولنا إلى هذه البلاد وانغمسنا في انشغالات الدنيا ولم نسعى لتحويل أجواء بيوتنا وفق تعاليم القرآن الكريم، فإن أولادنا سيبتعدون عن الدين، الأمر الذي سيعد نكرانا لأفضال الله تعالى بدلا من شكره عليها. إذا نحن بحاجة ماسة إلى التأمل والتدبر.
يجب على كل أحمدي سواء كانوا أحمديين قدامى أم ولدوا هنا أو جاءوا إلى هنا مهاجرين أن يكون قرب الله تعالى وأداء حق عبادته وتلاوة كتابه العزيز وفهمه والعمل به نصب أعينهم دائما. عندها فقط نستطيع أن نؤدي حق بيعتنا. الذين جاءوا إلى هنا مهاجرين فقد وصلوا هنا ناجين من معارضة الناس. ولكن لو لم يعملوا بأوامر الدين ولم يسعوا جاهدين لفهم القرآن لن يرثوا أفضال الله تعالى. كذلك يجب أن يعرف الذين بايعوا حديثا أو الذين يسكنون هنا منذ مدة أن البيع وحدها لا تحقق المقصود، وإنما سيتحقق الهدف والمقصود عندما نتلو كتاب الله ونفهمه بشكل جيد. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام: أقول صدقا وحقا إن الله تعالى قد هيأ هذه الفرصة لسعداء الحظ، فمباركون أولئك الذين يغتنمونها كما ينبغي. فيا من أنشأتم علاقتكم بي، لا تغتروا ظانين أنكم قد نلتم كل ما كنتم نائلين. صحيح أنكم أقرب إلى السعادة من الذين أنكروا وأسخطوا الله تعالى بشدة إنكارهم، صحيح أنكم أحسنتم ظن وبذلتم قصارى جهدكم لإنقاذ أنفسكم من غضب الله، ولكن الواقع أنكم اقتربتم من النبع الذي فجره الله تعالى للحياة الأبدية، ولكن بقي أن تشربوا منه. فاسألوا الله تعالى فضله حتى يرويكم من هذا النبع، إذ لا يتم شيء بدون فضل الله عز وجل. أعلم يقينا أن الذي يشرب من هذا النبع لن يهلك، لأن ماءه يهب الحياة وينقذ من الهلاك ويحمي من هجمات الشيطان. ولكن ما السبيل للارتواء من هذا النبع؟ إنما سبيله أن تؤدوا الحقين اللذين أوجبهم الله تعالى عليكم أحسن أداء، أحدهما حق الله وثانيهما حق الخلق. آمنوا بربكم واحدا لا شريك له كما تقرون من خلال الشهادة أشهد أن لا إله إلا الله، أي لا محبوب لي ولا مطلوب ولا مطاع سوى الله تعالى. ما أجمل هذه الجملة! لو علمها اليهود والنصارى أو غيرهم من المشركين وعبدة الأوثان وفهموها لما هلكوا قط. ولعدم وجود هذه الشهادة هل بهم الدمار والمصيبة حتى هلك قومهم. انظروا كيف طمأن المسيح الموعود عليه السلام وقدم ضمانا أنكم اقتربتم إلى النبع وبايعتم.
فلو شربتم من هذا النبأ لنلتم البركات، وإلا سيكون كلامكم باللسان فقط. أما إذا عملتم بما أقررتم فلكم ضمان أنكم لن تهلكوا روحانيا. من الواضح أن المسيح الموعود عليه السلام جاء لتنفيذ أوامر الله تعالى، فقال: اعلموا جيدا أن البيعة وحدها لا تكفي، بل الله يريد العمل. والذي يكسب الأعمال لا يحرم من أفضال الله تعالى ولا يهلك. وهذه الحالة من الأعمال لن تتسنى ما لم تصدر شهادة لا إله إلا الله من ظاهركم ومن باطنكم. وحين لا تحبون أحدا أكثر مما تحبون الله، ولا تتمنون شيئا سوى رضا الله تعالى، وتطيعون أوامر الله تعالى طاعة كاملة، والآن كل واحد يستطيع أن يفحص نفسه: هل فعلا نحب الله تعالى أكثر من كل شيء آخر عندما نشهد بلا إله إلا الله؟ وهل رضا الله تعالى هو غايتنا الحقيقية؟ وهل نطيع أوامر الله تعالى حق الطاعة أم لا؟ إذا كنا غير ملتزمين بالصلاة ولا نحضر الصلوات فورا ملبين دعوة الله وتاركين أعمالنا الدنيوية، ففي هذه الحالة نردد الشهادة باللسان فقط، وهناك شرك كامن في قلوبنا، وإن أعمالنا الدنيوية حائلة بيننا وبين الله تعالى. أما المؤمن الحقيقي فيكون ثابتا على يقين أن تجارتي وأعمالي تبارك بفضل الله تعالى فقط. فإذا كان الأمر كذلك فهو هكذا فعلا، فكيف يمكن أن تحول أعماله بينه وبين الله تعالى؟ وإذا كان الحال على هذا المنوال فهذا يعني أننا لم ندرك حقيقة الشهادة، بل نقرها باللسان فقط ولا ترافقها أعمالنا. لقد اقتربنا من نبع الماء ولكننا لم نمد يدنا للشرب منه. فيقول عليه السلام إنه إذا كان هذا هو الحال فلم نؤدي حق البيعة. إن شهادة أي لا إله إلا الله محمد رسول الله لا تقوم بنصحنا ولا تلفت أنظارنا إلى أداء حقوق الله فقط، بل توجهنا أيضا إلى أداء حقوق العباد كما أمرنا الله تعالى. وعندما يؤدي المرء هذه الحقوق عندها يصبح مؤمنا حقيقيا، وعندها فقط يؤدي الأحمدي أي المسلم الحقيقي حق البيعة. ثم يقول عليه السلام ناصحا المبايعين له: البيعة على يدي تتطلب منكم موتا لكي تحظوا بولادة جديدة في الحياة الجديدة، أي يجب أن تنالوا حياة جديدة بعد البيعة.
وإن تنالوا تلك الحياة الروحانية وتبقى الرغبات والأولويات الدنيوية قائمة على حالها، فلا فائدة من البيعة. إذا لم تكن البيعة من القلب فلا فائدة منها. إن الله تعالى يريد إقرار القلب من خلال بيعته، فالذي يقبلني بقلب صادق ويتوب عن ذنوبه توبة نصوحة يغفر له الله الرحيم الكريم بإذنه تعالى، ويصبح وكأنه خرج من بطن الأم وتحميه الملائكة. فإذا كان هناك شخص واحد صالح في قرية فسوف ينقذ الله تعالى القرية كلها من الدمار من أجل ذلك الصالح. ولكن عندما يحل الدمار يصيب الجميع، ولكن الله تعالى مع ذلك ينقذ عباده الصالحين بطريقة ما. وإن من سنة الله تعالى أنه إذا كان هناك صالح واحد ينقذ بسببه الآخرون أيضا. إذن يجب أن تتذكروا مبدأ أن الله تعالى يقبل وداعية عباده المخلصين ويقبل أعمالهم فحسب. فيجب أن نسعى جاهدين أن تكون أعمالنا مستحقة رضوان الله تعالى. الظروف السائدة في العالم حاليا توحي بأن دمارا شاملا يحلق فوق رؤوسنا. لقد أدلى الرئيس الأمريكي بالأمس بيانا قال فيه إنه إذا استخدم الرئيس الروسي أسلحة نووية فستظهر ردة الفعل من الجانب الآخر أيضا. ونتيجة لهذه الحرب العالمية النووية سيحل الدمار في العالم كله. فلا يظن الساكنون في هذه البلاد الذين جاءوا إلى هنا مهاجرين أنهم في مأمن هنا، بل الحق أنه ليس هناك مكان آمن في العالم. حين تنقلب عقول قادة هذه القوة العظيمة لا يبالون بشيء. ففي هذه الظروف إنه من واجب الأحمديين أن يدعوا ويخلصوا عباداتهم لله، كما قال المسيح الموعود عليه السلام بأن الله تعالى ينقذ الآخرين أيضا من أجل عباده الصالحين المخلصين له. وهذا ما نعلمه من كتاب الله القرآن الكريم. فلا يظن أحد أننا بسبب مجيئنا هنا أصبحنا آمنين وصار مستقبل أولادنا مأمونا. كلا، بل نمر بأحد خطير للغاية، ولا يستطيع أن يحمينا في هذه الظروف إلا الله. لذا يجب أن تخضعوا لله بأنفسكم واجعلوا أولادكم أيضا خاضعين له حتى تتمكنوا من حماية أنفسكم وأجيالكم. لن تحمينا هذه الدنيا ولن تؤمن مستقبلنا ولا مستقبل أولادنا. بل إذا كنا من الذين يؤدون حق شهادتين فسوف يحمي الله تعالى هذه الدنيا بسبب أدعيتنا المتواضعة وأعمالنا الصالحة. لذا عليكم أن تكثروا من الأدعيات في الظروف الحالية قبل أن تتأزم ظروف العالم أكثر. قال المسيح الموعود عليه السلام: الحسنة هي ما تكسب قبل الأوان، وإذا كسبها المرء بعد فوات الأوان فلا فائدة منها. إن الله تعالى لا يقبل الحسنة التي تنبع عن حماس طبيعي
عندما توشك السفينة على الغرق، ولكن البكاء عندها يكون ناتجا عن مقتضى الطبيعة، لذا لا يفيد، بل كان مفيدا إذا كان قبل ذلك، أي في حالة الأمن. يعلم يقينا أن هذا هو قانون الوصول إلى الله عز وجل، فالذي يكون متنبها ومتيقظا إلى درجة كأن برقا هابطا عليه، فلا يهبط عليه البرق قط. أما من يصرخ عند رؤيته هابطا فسيهبط عليه حتما ويهلكه، لأنه يخاف البرق ولا يخاف الله عز وجل. إذن نبهنا المسيح الموعود عليه السلام بصراحة أننا إذا أردنا أن نتعلق بالله فيجب أن نتعلق الآن، لأن غيوم المخاطر ارتفعت قليلا أو لا يزال ممكنا ضبطها، ولكنها يمكن أن تحيط بنا في أي وقت. لذا فإنه إيمان الأحمديين وتعلقهم بالله ودعيتهم هي التي يمكن أن تنجي العالم من الدمار. فادعوا الله تعالى منشئين مواساة الخلق في قلوبكم، وفهموا الناس كل في دائرته أنهم إذا لم يتوجهوا لأداء حقوق الله وحقوق العباد فيمكن أن تتحول هذه الدنيا الجميلة إلى خراب. وعلى كل أحمدي أن يؤدي واجبه مع هذا التفكير. قال المسيح الموعود عليه السلام وهو يوجهنا إلى المزيد من العكوف على الأعداء: لاحظوا إنكم تعدون المزرعة بشيء من الجهد وتتوقعون فائدة، كذلك إن أيام الأمن هي للجهد والمشقة، فإذا ذكرتم الله في هذا الوقت استفدتم. مع أن الحضور للصلوات مقارنة الأشغال الدنيوية يبدو صعبا، قال عليه السلام بوضوح: مع أن الحضور للصلوات مقارنة بالأشغال الدنيوية يبدو صعبا في بعض الأحيان، والنهوض للتهجد أصعب، ولكن إذا عودتم أنفسكم عليها منذ الآن فلن تشعروا بأي صعوبة، فإذا استمررتم في الدعاء سيمن عليكم الله الرحيم الكريم. قال عليه السلام: لاحظوا الآن تعملون أعمالا دنيوية وترحمون أنفسكم وعائلتكم، أي تهتمون بحاجاتهم وترحمون أولادكم كما ترحمونهم من الناحية المادية. كذلك هناك أسلوب آخر أيضا، ما هو أن تدعو لهم في الصلاة. ادعوا في الركوع وفي السجود أن يرفع الله هذا البلاء وينقذ من العذاب. والذي يدعو لا يحرم ولا يمكن أبدا أن يهلك كغافل نجس، ولو لم يكن الأمر كذلك لما عرف الله أبدا. إنه عز وجل يميز بين عباده الصادقين وغيرهم، فيبطش بأحد وينقذ آخر. فحاولوا أن ينشأ فيكم إخلاص صادق بالكامل. قال المسيح الموعود عليه السلام هذا الكلام في زمن تفشى فيه الطاعون، ولكن اليوم أيضا ترى آثار للدمار العالمي كما قلت. لذا من الضروري أن نسجد أمام الله تعالى، وهذا هو الطريق الوحيد لحماية أنفسنا ولحماية الدنيا. ثم أوصى المسيح الموعود عليه السلام جماعته بالتحلي بالأخلاق الحسنة
بوجه خاص، لأن التحلي بالأخلاق الحسنة أيضا من أوامر الله تعالى. قال عليه السلام: إن مهمة تحسين الأخلاق صعبة للغاية، ولا تنجح ما لم يواظب الإنسان على محاسبة نفسه. أي عليكم أن تفحصوا أنفسكم ماذا تقولون طول النهار وماذا تفعلون، وما هي الحسنات أو السيئات التي صدرت منكم أو من لسانكم. ما لم تحاسبوا لم تتمكنوا من إصلاح أنفسكم. إن استخدام اللسان السيء يؤدي إلى إنشاء العداوة بين الناس، لذلك ينبغي على المرء ضبط لسانه دوما. لا يمكن لأحد أن يعادي من يحسبه ناصحا أمينا له، فما أغبى الذي لا يرحم نفسه. بل يلقي نفسه في الأخطار، إذ لا يستخدم قواه كما يجب ولا يربي قواه الأخلاقية. أي من مقتضى العقل أن قوة والكفاءات التي وضع الله تعالى في الإنسان عليه أن يربيها ويستخدمها بحيث تظهر في كل أعماله الحسنة. وإذا أظهر سوء الخلق على أتفه الأمور لأوقع نفسه في مشاكل. يجب على المرء أن يعامل الجميع باللين والدماثة وحسن الخلق. يجب أن نتذكر أن الإسلام حيث يعلمنا في الأمور الشخصية أن نتحلى بالصبر والضبط والتحمل، ونظهر الأخلاق العالية، ونجتنب الشجار والنزاع. كذلك يوجهنا إلى إظهار الغيرة الدينية ضمن حدود القانون. فقال المسيح الموعود عليه السلام موجها إلى إظهار الغيرة الدينية: أما الذي يمرق عن الجماعة الجليلة، أي من حظيرة الإسلام علنا، ويشتم ويناصب عداوة شرسة، فأمره مختلف. كما واجه الصحابة المصائب وسمعوا إهانة الإسلام من بعض أقاربهم، فاضطروا ليؤثروا الإسلام على الرغم من علاقاتهم المتينة، مع أنهم كانوا أقرباء وأعزاء. قال عليه السلام: إذا كان أحد عدوا للإسلام ويشتم رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهو جدير بأن يتبرأ منه الإنسان ويكرهه. أما إذا كان أحد كسولا بعمله فيستحق العفو عن تقصيره، ويجب أن لا يضر سلوكه هذا بعلاقاته. أي إذا كان أحد لا يعارض فعاملوه معاملة حسنة. ولكن إذا كان يعارض علنا ويشتم الإسلام والنبي صلى الله عليه وسلم ولا يكف بالرغم من إفهامه، فهناك لابد من إظهار الغيرة الدينية. وكذلك على كل أحمدي أن يظهر الغيرة من أجل المسيح الموعود عليه السلام أيضا. والذي لا يمتنع عن بضاعة لسانه عن المسيح الموعود عليه السلام بالرغم من إفهامه، فلا يمكن أن نمد إليه يد الصداقة، ولا تتحمل ذلك غيرة أي أحمدي. الكثير منكم قد أتى من باكستان، فهم يعرفون ما أشنع الكلمات التي يستخدمها المشايخ هناك ضد سيد المسيح الموعود عليه السلام. فإذا قيل لنا أن نحبهم أو نكف عن الدعاء عليهم بأن يرد الله شرورهم إليهم، فلا تقبل ذلك غيرتنا، فالمبدأ نفسه سينطبق هنا أيضا.
إلا أننا كما بين المسيح الموعود عليه السلام لا نمسك القانون أيضا بأيدينا ضد هؤلاء، لأن الإسلام علمنا ألا نمسك بالقانون في أي حال. ثم بين المسيح الموعود عليه السلام ميزة أخرى يجب أن يتميز بها الأحمديون بعد البيعة، وهي التآخي والتحاب. فقال ناصحا بذلك: لن تزدهر جماعتنا ما لم يواسي بعضهم بعضا مواساة صادقة، فمن أعطي له قوة فليحب ضعيفا، أي وظفوا كل ما أعطيت من قوة لحب ضعفائي، ولا تبدوا لهم الكراهية أو البراءة. إنني أسمع أن أحدكم حين يرى من أخيه زلة فلا يعامله بالخلق الحسن، بل ينفر منه ويزدريه، فهذا الطريق ليس صحيحا. إنما تتكون جماعة حين يستر بعض أفرادها بعضا، وتكون معاملة بعضهم بعضا كأشقاء. فقد قال عليه السلام بكل ألم أن وجود الفرقة في الجماعة عيب. لقد تحاب صحابة النبي صلى الله عليه وسلم، وتآخوا أيضا فصاروا جماعة. فكان حضرته يريد من جماعته أن تقوم فيهم علاقة الأخوة كالصحابة. فكان حضرته يريد من جماعته أن تقوم فيهم علاقة الأخوة كالصحابة. فقال: لقد أقام الله عز وجل هذه الجماعة على شاكلة جماعة الصحابة، وسوف يقيم الأخوة مثلهم هنا أيضا. إن آمالي على الله تعالى لكبيرة. إن الشكوى من الآخرين وجرح مشاعرهم وإيذاءهم وإيلام قلوبهم بفظاعة اللسان وتحقير الضعفاء والعجز لإثم كبير. إذن من الأخلاق السامية أن يحترم المرء عواطف غيره، وإذا تحقق ذلك فعندئذ يمكن أن نحقق ما توقعه منا المسيح الموعود عليه السلام، وعندها فقط يمكن أن نرث الإنعامات التي وعده بها بحق جماعته، وعندها فقط يمكن أن ننال أفضال الله عز وجل. ففي زمن المسيح الموعود عليه السلام انضم إلى جماعته أناس من شتى القبائل والشعوب في الهند. أما الآن فقد أدخل الله عز وجل في الجماعة أناس من شتى أقوام العالم وقبائله، ومن أنواع اللون والنسل بحسب وعده مع عبده المسيح الموعود عليه السلام، ولا يزال يأتي بهم. فمن منة الله عز وجل على أفراد شتى القبائل والأمم والألوان والشعوب أنه وفقهم للانضمام إلى جماعة لخادم البار لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وجعلهم جماعة واحدة. فقد لفت حضرته عليه السلام انتباهنا إلى أنكم إخوة، فقال: صحيح أنكم من آباء مختلفين، غير أن أباكم روحاني واحد، وأنتم أغصان شجرة واحدة. إذن بغض النظر عن كوننا من أي شعب، وهل نحن بيض أو أمريكان أفارقة أو باكستانيون أو هنود أو من جيل إسباني، قد أصبحنا بعد الانضمام إلى الجماعة الأحمدية أولاد الأب الروحاني، ولا فضل لأحد بسبب جيله أو قومه أو لونه،
لأن أبانا روحاني واحد، وهذا ما أعلنه النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم في خطبته الأخيرة. فعندما نفهم هذا ونعمل متوحدين ونحترم مشاعرنا، فسوف يكرمنا الله بالترقيات دوما إن شاء الله تعالى. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام: يريد الله عز وجل أن يجعل جماعتنا أسوة للآخرين. وهل يمكن أن يصبح الإنسان أسوة بأمور سطحية فقط دون عمل عميق؟ بأن يكون المرء أسوة للآخرين يتطلب منه جهادا كبيرا وجهدا شاقا، ولا بد لنا أيضا أن نتحمل هذا الجهد الشاق. علينا أن نفحص أنفسنا: هل نترك هذه الأسوة برفع معايير عبادتنا وتحسين أخلاقنا وإنشاء علاقات التآخي والتحاب أيضا أم لا؟ فقد قال المسيح الموعود عليه السلام لافتا أنظارنا إلى رفع معاييرنا أكثر: إن الله تعالى يحب المتقي. فينبغي أن تظلوا جميعا خائفين بتذكي عظمة الله، أي ينبغي أن تخلقوا في قلوبكم خوف الله وخشيته. واعلموا أن الجميع خلق الله عز وجل، فلا تظلموا أحدا ولا تغضبوا عليه ولا تزدروا أحدا. إذا كان في الجماعة شخص سيء واحد فإنه يسيء إلى الجميع. فقال إن القيم السامية والأخلاق الفاضلة لا تنشأ إلا إذا كان القلب عامرا بالتقوى. ثم قال عن ذلك ناصحا أبناء الجماعة: إن جماعة بحاجة إلى التقوى بوجه خاص، ولا سيما أنهم ينتمون إلى إنسان قد بايعوه حسب دعواه على أنه مأمور من الله عز وجل، لكي ينجو الناس من جميع الآفات التي كانوا مبتلين بها من البغض والحقد والشرك وميلهم الشديد إلى الدنيا. ثم قال: يجب أن يكون أكبر هم أبناء جماعتنا تأكدهم هل في قلوبهم التقوى أم لا. إذن إن كنا نريد أن نؤدي حق بيعتنا ونشكر الله على مننه، فعلينا أن نفحص أنفسنا كل حين وآن. وفقنا الله عز وجل أن نعيش بحسب ما تمنى المسيح الموعود عليه السلام، مؤثرين الدين على الدنيا، وأن نخلق في نفوسنا خشيته، ونؤدي حق شهادة أن لا إله إلا الله في الحقيقة، وننضم إلى جماعة الآخرين الذين كان الله عز وجل بشر بهم رسوله صلى الله عليه وسلم. آمين. قبل قليل عندما كنت قادما إلى هنا أخبرني أمير الجماعة أنه قبل 28 عاما من اليوم في التاريخ نفسه، أي في 14 أكتوبر، كان قد تم افتتاح هذا المسجد. فقد مضى على ذلك 28 عاما. يجب أن يفحص الأحمديون القدامى المقيمون هنا والجدد أيضا لأي مدى أحرزوا التقدم في روحانية، ولأي حد بذلوا المساعي لأداء حق هذا المسجد. نسأل الله عز وجل أن يبقي هذا المسجد عامرا بالمصلين لعقود وقرون، ويبقى محفوظا من كل آفة مادية. تذكروا أننا لن نتمكن من أداء حقه إلا ببذل الجهود لعمرانه دوما.
وفقنا الله لذلك أيضا. اب 28 سال ہو گئے ہیں یہاں رہنے والے، اس علاقے میں رہنے والے پرانے احمدی بھی نئے آنے والے بھی جائزہ لیں کہ ان 28 سالوں میں انہوں نے اپنی روحانیت کو میں کس حد تک ترقی کی ہے، کس حد تک اس مسجد کے حق کو ادا کرنے کی کوشش کی ہے. اللہ تعالیٰ آئندہ بھی کئی دہائیاں اور کئی صدیاں آپ اس مسجد میں آنے والوں کو مہیا فرماتا رہے اور یہ ہر قسم کی دنیاوی افات سے بھی بچی رہے. لیکن اصل حق تبھی ادا ہوگا جب ہم مسجدوں کے حق ادا کرتے ہوئے انہیں آباد کرنے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالیٰ اس کی بھی ہمیں توفیق عطا فرمائے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.